علمونا نقولها واحنا صغيرين وتعودنا عليها يمكن من غير ما نفهم معناها، لحد ما جه الوقت والكلمة اللي اتزرعت جوانا صحيت وصحت كل واحد فينا وقلنا بعلى صوت مصر لازم تعيش. هي دي الكلمة اللي قالها كل مصر ودفع تمنها كل شهيد عشان تفضل عايشة جوانا في كل وقت وتفهمنا ان مفيش انا فيه احنا. تحيا مصر بقوة شعبها العظيم اللي محدش يقدر يفرقه او يقسمه. تحيا مصر طول ما احنا كلنا ايد واحدة، كلنا بنكمل بعض، كلنا هنتحرك، كلنا عارفين مشاكلنا وكلنا هنحلها. مش هنسيب العشوائيات ولا اطفالنا في الشوارع ولا الغريمات، ولا هنسيب اي قرية في مصر كده، ولا فيروس سي ينتشر وسطنا كده، ولا هنسيب التعليم يوصل لكده. مصر لازم ترجع لمكانتها، وعلشان كده كلنا هنتحرك، هنشتغل اكتر ونتعب اكتر، وباذن الله هننجح واحنا دايما دايما رافعين راسنا لفوق. تحيا مصر! تحيا مصر! تحيا مصر!